السلام عليكم. نكملوا لا فيديو نتقطع نكملوا دابا مون وصلنا لاس زد ولا ديريكسيون او. قلنا كنشقوا هادي باش كيبقى ساهل. انا غندير لكم شي ديمونستراسيون ديال وحده فيهم نحاول نديرها. مثلا ديال اس اكس كيفاش تجدنا ان سور سين دو دو هادي بليس موان ولا ندير ديال بليس اش باغا ندير وحده فيهم اخرين غتعرفوا تجبدوها. يعني هادي هي ترى تعرفوها منين جات. قلنا pour moi h partir de pour plus h partir de قلنا عطاتنا بالنسبه ل اس اكس عنده لو فيكتور بروبر هو بليس اكس. دابا هاد لا ماتريس اس اكس بعدا شنو هي اش بار سير 2 عندنا هنا 0 0 1 1 دون لا باز بليس او موان. هاد لا ماتريس كاينه في لا باز بليس او موان. دابا باش نطيح هاد بليس اكس دونك عندنا لا فالور بروبر هي بعدا اش بار سير 2. دونك هاد بليس اكس عنده اش بار سير 2 ها هي. دونك يمكن لي نطبق يعني هذيك اللعيبه ديال لي فالور بروبر باش كنجبدو الفيكتور بروبر. هذا الفيكتور بروبر كيساوي هي الفا بليس بيتا موان بيتا في واحد الموان كيما كنجبدو لو فيكتور بروبر. الطريقه باش كنجبدو يعني خصنا نحسب الالفا وبيتا. دونك غتكون عندنا اس اكس فوا لو فيكتور بروبر بلس اكس ايغال لا فالور بروبر كوريسبوندون لهادي اللي هي اش بار سير 2 فوا لو بلس اكس. قلنا هاد بلس اكس ما هو الا الفا بيتا. دونك كتعطينا اس اكس قلنا هي هادي بعدا هي اش بار سير 2 0 0 1 1 فوا الفا بيتا ايغال اش بار سير 2 الفا بيتا. هادي سي اون ديمونستراسيون. دونك هادشي اش بار سير 2 اش بار سير 2 غتمشي شنو غتبقى لينا صا فوا صا غتعطينا بيتا ايغال الفا امبليك ان بلس اكس ايغال كوا. غنعوضو بيتا بالفا هنا وغنعملو بالفا غتبقى الفا فاكتور دو بلس واحد لو موان. دابا عندنا بلس اكس قلنا شاك فيكتور بروبر اللي كناخدو خص يكون فورم يعني اون باز ولا يكون نورمي بور كو بلس اكس اي نورمي. هادي هي اللعيبه باش كنجبدوها يعني طريقه سهله. بور كو بلس اكس اي نورمي دونك لا نورم ديال هادي شحال هي راسين دو 1 او كاري بلس 1 او كاري هي راسين دو 2. دونك هاد الفا شحال خصها تكون تساوي الفا خصها تكون تساوي 1 سيغ لا نورم ديال هادشي لا نورم ديالو هو راسين دو 2 بحال اي بلس جي. لا نورم ديال اي بلس جي يعني هادي سي اون باز. دونك غتكون الفا ايغال 1 سيغ راسين دو 2 المقلوب ديال هاد. دونك هاد بلس اكس راه هو اللي كنا لقينا قبيله 1 سيغ راسين دو 2 بلس موان. هادي ديمونستراسيون. الاخرين غتجبدوهم راسكم غتستعملو غير لي ماتريس غتجبد. انا بغيت تفهم مزيان دابا مبقاش الوقت يعني خد غير داكشي اللاصق اللي غيفيدك. دونك فين غندوزو دابا البارتي التاليه اللي تابعه لنا لي ماتريس دو باولي. دونك غنديرو ليستراسيون يعني ولا لو سونس فيزيك ديال هادشي هذا illustration du postulat. نسموها 4 هنا رقم 4 illustration du postulat sur le cas d'un spin. d'un spin 1 2. دونك دابا دوز يعني الفهمه ديال هادشي هذا. دونك لي زاتوم dévient en rond. يعني لي زاتوم فاش كنضربو بلو شون ماغنيتيك لي زاتوم اللي كيطغوا الفوق هادو شنو لو سونس فيزيك ديالهم هادو كوريسبوندون
correspondant à la valeur propre plus h bar sur 2. Donc يطلعوا لي زاتوم الفوق. دونك تنعرفوا ان لا فالور بروبر هي بليس اش بار سير 2. الى هبطوا لتحت موان اش بار سير 2 بلا ما نكتبها. لي زاتوم ديفي اون با. دونك هادي موان اش بار سير 2. هذا هو يعني المعنى ديالو. دابا الا مشى نسولك قال لك كومون بريباري واحد لو سبين، يعني في دول ليطا بليس كيفاش كومون بريباري واحد سبين في ليطا بليس. دونك سهله. الا بغينا السبين يكون غير في ليطا بليس. شنو هو ليطا بليس؟ كوريسبوندون شنو؟ لا فالور بروبر بليس اش بار سير 2. دونك الا بغينا نبريباري واحد سبين في ليطا بليس، دونك il faut arrêter les atomes des vies en bas. نخليو هادوك اللي الفوق، يعني نحيدو هادوك اللي هابطين. هذا هو يعني هادي الدايره ديالها كي هادشي تيبقى. دونك دابا ندوزو لواحد المهم اكزومبل باش تفهموا كيفاش كيكونوا التمارين. ميزور دان سبين ولا نسميوها ميزور دو سبين. هاد ميزور دو سبين ناخدو كوم ان اكزومبل ديال بليس donc SZ dans la direction U, il y a plus U égale à quoi? Égale à cosinus de θ sur 2 exponentielle moins phi fois le plus sinus de θ sur 2 fois exponentielle phi plus phi fois le moins. دابا يجينا يقول لك حسب لي لي probabilité بحيث ان هذا هو ليطا دو سيستيم، يعني ليطا دو سيستيم ديالنا بحال تنقولو بسي زيرو. هادي هو اللي يكون، يعني الا بغينا نحسبو لا probabilité دو تروفي اش بار سير 2. شنو هو القاعده؟ كنديرو لو بليس او هنا، لا اش بار سير 2 كوريسبوندون شنو؟ حيت هادي ديال اس زد ولا ديريكسيون. دونك يمكن ليا نقول بان لو فيكتور بروبر ديال اش بار سير 2 هو بليس سكالير شنو هاد بليس اي موديل او كاري، حيت هذا راه نورمي راه باينه. الا حسبتي لا نورم ديال بليس اي غتلقاها واحد سيغ بليس دونك غتعطيك واحد. هي شحال غتعطينا بليس مع هادي؟ المهم حنا كاع باش نسهلو المثال باش ما نطولوش on prend phi égale à 0. حيت هاد في ديال سميتو باش كيدور هذاك السبين، يعني الزاويه نقدر نعطيها 0 نقدر نعطيها 2 بي، نقدر عندها بزاف لي فالور. دونك نحطوه في هذا غير اكزومبل باش انكم تفهموا. كوس θ سير 2 فوا لو بليس سينيس دو θ سير 2 باش تسهل علينا في الكالكول. دونك الا بغينا لا بروبابيليتي قلنا ديال اش بار سير 2 غتكون هي قلنا لو فيكتور بروبر ديال اش بار سير 2 هو بليس سكالير بليس اي موديل او كار. دونك شحال غتعطينا؟ درنا لو برودوي سكالير هنا بليس هضرنا في البليس غتعطينا واحد، ولكن هضرنا بليس في الموان غتعطينا 0. دونك هذا البرودوي سكالير بحال اي فوا جي ايكال 0 بيربونديكولير، يعني غيكونوا عموديين. دونك البرودوي سكالير 0 غتبقى غير ديال الكوسينيس، تبقى كوس او كاري دو θ سير 2. ميم شوز بور بي دو موان اش بار سير 2. هاد موان اش بار سير 2 عندها لو فيكتور بروبر ديالها في اس زد هو الموان، يعني عندي الحق ندير موان فوا بليس في سكالير لو موديل او كاري اللي عندنا سينيس كاري دو θ سير 2. علاش سينيس كاري؟ حيت الموان سكالير هاد البليس تعطي 0، غيبقى غير لو تيرم اللي مضروب لو موان او كاري. Donc, on vérifie que la somme des probabilités égale à 1. Cos carré plus sin carré معروفة égale à 1. Donc, juste هادشي. Donc, نجيو مثلا دابا يقول لك حسب لا فالور موين. لا فالور موين ديال اس زد. لا فالور موين تنديرو لا سوم ديال لي فالور بروبر ا دو اي فوا بي دو ا دو اي.
هذه قاعده. دونك لي فالور بروبر اللي عندنا في اس زد شكون هما؟ قلنا اس زد ايكوانتيفي يعني عنده دو فالور بروبر ديستانغ اللي هما بليس اش باغ سير 2 موان اش باغ سير 2. دونك غتعطيك بليس اش باغ سير 2 لا بروبابيليتي ديالها عاد موان اش باغ سير 2. علاش موان؟ حيت بليس مع موان فوا بي لو موان اش باغ سير 2. دونك هادي كوس كاري وهادي. دونك إلا عملنا اش بار سير 2 غتبقى كوس كاري دو تيتا سير 2 موان سينيس كاري دو تيتا سير 2 ياك. انا بغينا نبسطو هادي غتعطينا هادي شنو هي يعني لي غولاسيون دو تريغونوميتري خصكم تكونوا عارفينهم. هاد الكواليتي كتبغي شويه الماط ماشي شويه بزاف يعني المهم نتوما تكونوا على الاخر باقيين هاد القواعد خصكم تكونوا عارفينهم. دونك هادي ما هي الا كوس تيتا. كيفاش عرفت الكوس تيتا؟ انا نديروها كوس تيتا شنو هي؟ كوس تيتا سير 2 بلس تيتا سير 2 كوس ا بلس بي. كوس ا بلس بي هي كوس ا كوس بي موان سينيس ا سينيس بي. يعني غتعطينا كوس هي كوس كاري دو تيتا سير 2 موان سينيس كاري دو تيتا سير 2. هادي شنو هي؟ هادي كوس تيتا سير 2 بلس تيتا سير 2 هي تيتا كوس تيتا. دونك هادي هي كوس تيتا. دونك اس زد pour une particule égale à h bar sur 2 fois le cosinus de θ. دابا هادي اللي درنا حنا هنا pour une particule يعني particule وحده اللي عندنا. donc pour n particule en général pour n particule غتكون عندنا اس زد pour n particule يعني عندك بارتيكول بحال عطاتك هادي التناسبيه عطاتك هي ان فوا اش بار سير 2 كوس تيتا. هادي بوغ ان بارتيكول درسنا وحده عطاتنا هادي. دونك يعني هادشي اللي غيوقع لهاد لا بارتيكول ميم شوز اللي غيوقع لبارتيكول اخرى. دونك طابينهم بالشو مانيتيك واحد. دونك غتبقى هادي. دونك نحبسو هنا وفان ديال هذا هو الكور كيما شفتوه مبسط ساهل يعني حاولوا متعكزوش. يعني انا ان شاء الله غنعاونكم ان شاء الله في لاسيري غنعطيكم الحوايج الاساسيه واللي صعاب اللي غتلقاو فيهم مشكل وبون شونس. المهم نديرو الفيديو الجاي ودوزو الفيديو الجاي باش ما يجيش طويل الفيديو بزاف.